فلشته. بس خلاص، لا حد يضربه، لا حد يضربه، بيموت بيموت. اثنين Battle Goose نقزوا عليه، حتى ترابك خلاص، وهو ما طلع لك. بسرعة بسرعة، trap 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 trap. ما طلع عليه جمجمة قاعد. Battle Goose اثنين يخطفون فوق راسه، مسوي له كيمة براتا ريال، ما تبغى يتعب. شوف في material شيء. هذا warm welcoming يسمونه. بعد كداتشي بيك هذا الكلب الأحمر. شو بتسوون الحين؟ عنده ذيل. لا ما ينقص، ينكسر. فتحت quest شيء انت؟ بس كله ينضرب material كله، بس اللي ينكسر عنده الراس. شبه هو شبه من كرن. عندي expedition، عندي investigation. خلنا نشوف. انا عندي بس one feint يعني. زين، انا عندي كرن و gold and silver reward investigating high rank. ليش انت شو تبى؟ لازم زين، تبى تسوي كرن ولا تبون تسوون شيء الحين؟ عندي capture investigation 4 drop، level 30، حلو، 4 drop. ليش تتعب نفسك؟ ليش تتعب نفسك؟ زين، نروح lower، نروح عند ال investigation وروح low rank. زين، افتح ال map، tab ودق المربع، بعدين روح دق L1 يعطيك low rank، روح high mountain وتقدر investigate ها expedition وطلع الثر ماله هذا عشان يعطيك investigation حقه. انا بفتح post اذا بتدخل ويانا ولا بتسويها. Oh my god, why I'm feeling sleepy. لا والله ما اكلت ولا دواء. بس capture ها. خلي بس ازهب دنك عشان ما يجينا اي مريض. Capture. ال quest يقول capture. اوه بكره دوام. اول مره تديني اجازه في السنه، تعرف ان شيء في ال weekend. شو extremely rare، هذا نفس الكسوف تعرف. هو بس يبي يفهم شو شغل ال operation كيف، شو اللي يتابعونه. طيحت حظه، طيحت حظه ال operation انت. بلاش اني يعطونك. Oh shit، fire mantle، يبغالنا fire mantle يا شباب. ها نرجع احسن، ادرى 50 دقيقة ارجع احسن، لان عنده ضربات قوية حسون، ما يتمسخر. Okay. ترى اي لعمرك. اتوقع هذا الحين يبي يغير اخس مكان هذا. الحين ال fire cape لانه بيشتغل ادوقد صح. انا جايب دنج معي. ضربة خايسة. One fateful GG. وراك. هي عمرك. وين راح؟ حد يروح قدامه يدقه بتراب، قدامه راح، قدامه راح، اقى تراب تراب تراب. ماشي. ان شاء الله يطيح لكم الجيم هذا. شوف الممنوع عند ال investigation طلع له. عادي صح؟ مش tempered؟ ال reward Okay. خلنا نحط لكم the real stuff. Okay عندي كيرن. انا حطش four man. تبون Vaal Zahak؟ Teostra، Vaal Zahak، يلا بس two faint. ها، خلنا نشوف شيء ثاني احسن عنه. Vaal Zahak، عندي Nergigante، four drops بس two faint بعد. الان عندي one attempt هذا بس. شوفوا، في حركة بنسويها، okay، عشان يزيد ال investigation عندكم. اول شيء اعلمكم طريقة تخليه يمشي حلو. عندكم اللبس، الجمات عندكم، okay. في gem اسمها، خلني بس اروح عند ال crafter واباكم تسوون craft حق شيء بعد. اباكم تسوون charm اسمها شيء فيها هذيك 50%. شو اسمه، هذه تعطيك، لا، هذه تعطيك شيء ثاني. اسمها Survivor's Charm. ما عندك Mad Candy، صح؟ okay، هذه تحتاجها، Survivor's Charm. زين، تحتاج هاي، واذا عندك ال decoration اللي هي في decoration اللي هي Saint's Jewel اسمها هاي، Saint's Jewel. اذا عندك مو مشكلة، حط واحدة خلاص لين ما تجيب ها وتحط. يلا انا posting. ها، camp 16. الحين توني. يلا دش، هاي بنسوي ترى one attempt انا عندي، خلنا نخلص. روح روح، اذا كلكم تبون روح، انا خلاص سويت post يعني. سحبوا علي، سحبوا علي، ما بيعرف. ادخلوا معاي، ادخلوا معاي، والله لا اراويكم. ازدحمني عند Nergigante، انسدح قدام، اجي خليه يولي. ترى هذا اكثر واحد تطلع منه، يعني تخليه وبعدين تم تجمع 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 مع ال gear set. خلاص عرفت ربعي مين. بيحبني، انا بيروح. Departing, yes, go. يا ال leechers. شي تعرف اسمع لك تكب طب طب دخلوا عندي يا ريال جايين، وين تبون؟ هني ما في leech، هني life decide. شوف لا ال group ميت يا ريال. حط له طيز تي تعرف ترقص وتشوفهم كلهم ينقزون يا ريال. أوه. احلى شيء. شوف الحين بحط لهم شيء فظيع. طيروا. اسوي streaming، اسوي streaming حق نقرندي الحين. شوفوا الشباب. تعالوا كم 8 لسه شي لعبوا صقله شوي. شو كنت بروح يوتيوب. لا تزقين علينا بس. أنا عارفها، خلك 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 خلك. شوف في ال weather، في weather ها، عشان تجيب قطعة من السمك، مال السمك أظني هني تطلع. منو رايح له؟ أوي إذا راو كم 8، ادخل داخل. سوي fly، تعال جاي، وين رايح هناك؟ Destroy all my. تعال برويك حالك، خليك واقف. عشان تسوي له mount. خلي two charge، two charge. 10 دقايق. So whatever. مطلوب تذبحونه في 20 دقيقة. يا خياس، شو ال head scan ماله يا ريال. تعال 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 وري، تعالوا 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 تعالوا، بنجرب شيء. تعالوا وقفوا هني، برقيكم فوق لان هناك ما ترومون تدخلون. وقفوا هني بشوف حوله. لا وين؟ كلاب عارفين بيسوي الحركة هاي. لا I wasn't ready. ما توصل هناك، عدال ما وصلنا. خليك واقف حسون، خليك واقف هني، انا اجرب شيء بتشرج. خليك لاصق في الجدار. لا هم معدلينه معدلينه يعني ما حد يوصل. هذا في quest معين تفتحه بعدين تيجي هني علشان تاخذ حق الكانتين، في قطعة تطلع في الزاوية هنا. ادري بس ياسين سوي له، ياسين سوي له knock، احنا نبي نطيره فوق يعني ندخل لداخل هناك. مستعجلين. من اللي دش؟ صبر ولا؟ يلا let's go. منو اللي ركبها؟ Okay. مشكلته بيتم رابع. لا لا شو هاي؟ روح Flash flash flash. Okay okay، انا بروح ال camp بغير لبس مالي. ترى ما بيكمل 50 دقيقة. ايه ترى في شيء مخفي، ترى امشي هني ودق دق دق. او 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 ليش ال hero ترى 8 rarity، فهمت علي؟ لازم تسويهم. ما اعطاني اي شيء انا، يمكن يبغى يموت يعطيني. دقيقة انا جاي بدلت gear بس يعني. تحملوا عاد يجينا dive ما فينا. زهبوا الفلاش مالكم. مولع اسود بس انا ذيلا ما فيه. تعبان. لا كلب كلب. لا كيف شي؟ طاح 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 طاح. ضربه ضربه ضربه، انا بستلمه. انا بعيد ترى عشان ما يني شات. انا بعيد عشان ما يني شاوت بس. لا! طاح طاح، okay طاح الشوك. طاح الشوك انا. لا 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 ما تخلوني ارقد هناك، لا. بحاول امسكها انا. انا mother fuck. ال zone هذا، ال zone هذا احس انه تعرف يستوي له شي، فهمت علي؟ ان ال mode هذا عندي قنابل انا، دقيقة. شوفوا انا بحط قنابل وانتم كسرون، انا بجلس بعيد، ها احاول اثبته بس. اضرب. Investigation قاعدة. لا لا ما برم. كيف يعني الشاف ورا الإدار؟ يعني الشاف ورا الإدار. الطلاق ها ها ها. Flash! Come on guys, flash! راح علينا. شفت ليش ما نبغى يدخل هني؟ لحقت لي بس ال stamina تم اللي يرى، يلا يلعنا. يباله Overwatch شوية. يلا دخلت هنزل يا ريال، شو يا ريال؟ خلنا نشوف شو اللي انا زق. والله يبينا مال 7. المفروض يعطونك شيء. كم ضرب؟ مو شيء تركز على الدرب. طيب بس شوف التايم، شوف شو اسمه. ايوه فين؟ عندي كشالة بس. يلا تبى تنام؟ زين تبون تعيدون investigation؟ انا ما عندي مشكلة. عندي 1 faint 50 minute نقرقاندي. الحين شو تبى تنزل؟ ايش اصلا في quest اصلا ال weekly يقول لك اضرب سووا 8 rank 8. اوه دشيت. لا وين تطلع؟ توقف ال SOS بس. رقاد. يلا دش يا شو اسمك، ولا حد دش؟ احمد ما يحبك. شلوا thunder عنكم هلا يعطيكم one shot الحين. هاي لازم ال bitch shout. كرنو هذا، كرنو اللي ما يعرفونه سيضربونه. شوف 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 شوف. هوب. يا الله مكانه زي الخرا والله. هني لازم thunder mantle، اذا ما عندك بتاكل تبن. خل عنك عاد، توني واصل انا. المفروض تقول لي الحمد لله على السلامة. لا من ينكسر سيدي يتعب. صاحبنا وين اللي معانا؟ ما اشوفه ترى انا. ما عندي bombs، ما عندي. لازم تشيل ال thunder اللي عليك ها، ولا يعطيك double damage. واحد ولا Final Fantasy شو؟ اقول لك ال Steam الحين متى؟ شهر 6 ولا 5؟ شهر 5 صح؟ Steam مال Final Fantasy. هالشهر؟ حرام والله ما خلصنا. لا يبالنا شاي، يبالنا شاي كرك يا جماعة. يلا روح دوام، روح. ما في شيء جديد. هو الصراحة هو شوي ممل يعني، نفس الوحوش. ال G rank هذا مش ال G rank. الو. الو السلام عليكم. السلام. تجيب واحد كرك special. ايوه هذا كرك special. ايوه. جيب هذا بيت 101 Brooks building، building number 5. What? Brooks building، Bavaria salon، you know Bavaria salon؟ One minute, one minute. يا الله ندوك انت. One minute. حق شو تبغى؟ الو. اريد شاي كرك. وين؟ 101 Bavaria salon، same building. Okay. معلومة ها؟ ايوه. مشكور مشكور. بس هذا. بس واحد ها، كبير ها، special. Okay. شو تبغى؟ عدانا بنايتين عنا. هاي ابوي دفهم مال ابو درهمين ثلاثة الهندي. You are his highness. خلاص، كل طلبية تعطيه 200، تعطيه درهمين قصدي. والله اعطيه 200. هذا شو يا ريال؟ شو بخليه يسوي twerk، اقول لك بخليه يسوي twerk قدام البيت. اعطيه 200. قال اقول لك شو الترتيب زي شو تسوون الحين؟ حفظ الله. وانت بعد قفلت بترقد صح؟ بصيع بصيع. ايه اوكي، راح احط لك شيء شايد صراحة عشان ايه بدور يكتب لي عاش مبارك وين بدور؟ ليش ما تلعب ويانا؟ بدر تي اكس. المهم شو تبى؟ انت تبى بعد شيء من عند هذا؟ كرن؟ اوكي احط لك كشالة 4 drops 30 minute. لا هالمكان خايس، لا ما بحطه هناك. لا مودينا عند ال forest، مودينا ال forest. في ال forest لا، في ال forest لا، انا اسال مقرب ولا تزعل ما اردك انا. Camp 11. ها camp 11 انا وحسون. لا تسمع حسون ولا ما تسمع؟ لا لا نسأل منو معاك، اكيد انه ما يعرف. اوكي زين، حطيت انا 11 اللي بيكون هو في المنطقة الخايسة. خلونا نطلع لنا insurance اذا شيء عندك. والله ما تشيكت، بس اذا ما خاب ظن اثنين. ما عندي insurance. طلع لك mix buff، mix buff ما في. اوكي خذ healthy، اذا عندك healthy خذ healthy. اح ما اعطاني. او والله تحركتك ready، sorry. كنسلك صح؟ Sorry والله ما كان قصدي اتحرك، انت مسوي ready. عقلي وش في حضنه؟ لا عشان شي احطنا شخصين احسن. نبى القطاوة. قنابل لا تنسى. ها هاي قنابل 10. Large ولا 4 قنابل عشان boom shakalaka سوي له. موجود هني هو. ها طلع لك صح؟ وتنزل من هناك سيده على شو اسمه. شوف هال point خايس من شيار. ال point الثاني حلو، ال point الثالث بعد خايس لانه يتم، وال point الرابع اخس واخس، بس فيه sliding. Okay ready؟ طيب بنحط barrier، بس اقول لك يعني كنت ready. بسرعة اضرب اضرب اضرب، لا تستناني، اضرب. What the hell، انا ما اكلت ال potion؟ ما لبس ال cape الله يخسر. تدريبه. وش شي السالفة؟ السالفة ان الفلاشات ما كانت ثلاث. شفت slam dunk اللي سواها؟ انا بستلمها. ما ضربت ولا ضربة ترى. طاح طاح. خلى عليها. بس نزل. لازم ترقى فوق هاي. شوف العمود هذا، الشيرة هاي الصغيرة. الجذع بتلقى جذع كذي صغيروني، تلقى فوق الجذع. طاح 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 طاح. لا دزني براسه يلعن راسه. 300. Okay واسوي sharp انا. بيطير بيطير. Okay اللي يطلع منها بس ما اشوفه. اذا مش راضي سوي له شيء. لا حول ولا قوة. ولا يتم يضربنا. بس ظروف هاي ولا what the hell؟ يا هي العمل ذبحنا. فلشة فلشة عشان ما فلشة فلشة، لا تستناني، ما عندي كيف. رد ورا اخر شيء. ترى اقول لك تعال ليش انا ما احب المكان هذا، هني shear وايد. يا اخي بفف عمره وايد، بيذبحنا. بيشرد بيشرد، خليه ينقلع من مكانها خايس. Investigation. هني في pot، بس الهواء الخرع، الهواء يا شيخ. هذا okay، بس في هني اظني احيانا عشان ضربه. Okay اعطانا infinite، حلو. لا لا يا اخي التشتيت الثالثة تكون غبية، ما تجي بسرعة. البس البس، لا تروح لا تروح لا تروح لا تروح. تعال هني تعال. ركبتها. سو شارب، سو اللي تبغاه. عقني ولا طاح؟ طاح. اسوي شارب انا. Okay. Wow. بسوي sharp. كلب من سوى تشينج نقز لي يا ريال. Polarized. هم متفلشة؟ لا. دقيقة حد يدق الباب، دقيقة. جلسني وقت وايد. يا ريال صار له 10 دقائق يقول لي قدام الباب. حاط السماعات واسمع صوت الجرس. لا والله ما كنت منتبه، كنت استمع حق الضرابة. اوه هاي ضربته بالقبر يا ريال. كم فلاش عندك؟ Okay. فلشة؟ بعينك عينك. اكو 1 2 3. ترى هو يلف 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 وجهه. تقريبا. Okay, rocket shield ready. يلعن ابوك. اظني طاح. يطير يطير. خلينا بفلشة. Sorry. لازم نسوي شارب. اتحمل. اضربه بخاصرته عشان يطيح. اوف. يشرب. ذبحنا. بيطير. ما عندي فلاشات. What? عادي ذبحنا. نفس الشيء خليه يشرب دخيل، خليه يشرب وسري فلاشات. لا هاي قاضية شي، انت لو وانا ايوه بيشرب دحين. ولا بولارايز يبيه بعد. ها اوه احب الشوط. روح شو اسمه، وراح كامب 1. انا يبغى ايتمات لانه ما فضانه يلعن شكله. نشوف لو شاف ما في شيء. What the heck? Okay، هناك ال zone هذاك بنروح نسوي sliding، بس الخايس الهواء، الهواء اللي لعوزك. بس الضارب انت؟ تقول تحمل بروحك. شوف شوف، ما يوقف ما يوقف ما يوقف. انا ميت انا ميت. flash flash فر اي شيء. ريح من كل مكان. وين نضربه هذا؟ خايس وحلو بالأخير. Spam spam فلاشات عليه. فرارات فرارات. هو يا فلاش. مالك مالك، امسكها بمسكها. ولا راس ثاني؟ ولا لا لا، مش الهواء مش الهواء. ما هو مشكلة، ترى هو شو المشكلة؟ شوف، شفت الحركة شو يسوي هو؟ يصرخ عدونا بيطير. أظني بيروح فوق. ها كم؟ 17. 17 فوق أظن. إيه يعني عندي فوق. طير ها ايوه طير وخذ القنابل معك. ها؟ مطلوب تسوي craft large، اذا ما عندك ال mega large. خلاص تعال. نروح له. ال cape ما جهز للحين. What? بسك بسك ارحم امك بسك. وش سويت؟ اضرب اذا بتنتظر. طاح طاح. Fuck. شفت ليش ما داني الخرا المكان هذا؟ مكان تيك راطي الحين شو تسوون هذا الشيء يا كلاب؟ هني بعض مرات يوم تدخل ال investigation تلقى هني ال research مال هذا كل هذا يطلع هني، وفي Elder شو اسمه Elder شيء Oasis. Gem عطني gem يخرب بيتك gem، قهرني ما يعطيني gem. تحتاج منه جمات بالهبل هذا. Poison, defense boost, blast, switch axe, charge blade. حط لي هالخمام في القلوب، حط لي مال يوشيدا، والله امسحه وامسح ابو الفيديو بعد. اهم شيء يا منصور، شوفوا يوم الحين القذله ما تجي نشحن من داخل. تعرف هذا اسمعك ها. يلا في حفظ الله. Okay. يلا see you. Bye.